عسلامة، كالعادة هبط فيديو جديدة اليوم على اليوتيوب. ما تنساش تعمل like وتفعل الجرس باش يهبطلك جديد كل يوم. سيكان. السلام عليكم. ما تقول السلام عليكم. ايه يا دين، انا دين امك. السلام عليكم. خذها عندك سوا. وعليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ويا زبي او تصرف تصرف. كيف حالك يا حاج؟ خير منك. ما شاء الله ما شاء الله. اليوم اكبر وصربك كما قال اليوم. ها؟ ها؟ ايش قلت؟ يروح اليوم باش نشوف. يروح شوف شي خاتم تاع رجال قبل كيفاش، ومنهم خلينا نشوف واحد يتذكر ولا يعني. سيدي شنو احوالك؟ لا لاباس. انا راجل عندي مشاريع. انت؟ اي ربي يزيدك. يسلم المشاريع. عندي الفلوس بالبالة. الفلوس بالبالة. بالبالة. اي ربي يعينك. نحب نعمل مشروع نفرهد العباد في تونس. مشروع؟ اي. ايه اعمل مشروع، اخدم على روحك. نحب مشروع يفرهد العباد، يفرهد العباد. يفرهد العباد. اي شوف كيفاش كنت تتفرهد قبل انت؟ عند الله. اي شنو تعمل كي تخلق وين تمشي؟ ديما في المرشي. لا لا، وانت صغير وانت شباب، وانت شباب كي تخرج تسهر وين تمشي؟ لا ما نخرج ما نسهرش، نسهر في الدار. وانت صغير تسهر في الدار؟ وانت صغير تسهر في الدار؟ في الدار اخويا، الشارع ما نعرفوش. يكلخ راه. اسمعني. خوك حمادي. ايه. احكي لي العكس. حمادي خوك. ايه. انا صاحب حمادي. صاحب حمادي. ومنوبي. ومنوبي. ايه. يحكي لي على نهج سوسة والكافي شانتا. يا حسرة يا حسرة يا حسرة. كنت تمشي غادي؟ انا نمي يا من دار ما نخرجش. ما تمشيش الكافي شانتا؟ لا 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 لا، الكافي شانتا لا نمي. ناكل خبز، الخبز. يا خويا اش تكلخ يا خويا؟ انا بصراحة احكي لي موضوع غلط، احكي لي حكاية اخرى. قالوا لي انت سهار تتبع نساء. انا رحميك. هما حكاو، هما حكاو. تكعس ولا صرمك، فهمني ولا؟ ترى من خبز ما نخرجش. من خبز ما تخرجش؟ يا اخي يعيشوا بالخبز هما. لا ايه العم يعيشوا في شو الخبز؟ مصروف. طلعتنا البيم. تكعس ولا صرمك. اسمعني. نحب نحل كافي شانتا. كافي شانتا؟ يا تكعس ولا صرمك. نحب نجيب رقاصات وكافي شانتا. يا زبي انا كله في رمضان هذا. لا نحب نعملوا في الافطار، نحب نعملوا في الافطار. لا ما نسرح لكش رقاصات ورشوق. لا ما نسرح لكش. رشق على عجلة. تخدم معايا انت منسق، تخدم معايا نعطيك شهريتك 10 ملايين في الشهر. بقيت تخدم معايا، تخدم معايا ولا ايه؟ انا باش يتبدل. تعطينا عربون. ريتو بدا يستانس. عربون. وقتاش تبدا الخدمة؟ لما نتستيك ساعة عاد، نتستيك. نعمل لك امتحان. تعمل لي الامتحان؟ اي. هذا خير. ترى انت في كافي شانتا، انت عندك كافي شانتا. اي. ودخلوا ناس باش يتفرهدوا. اي. شو تقول لهم ما يدخلوا؟ مرحبا بهم. مرحبا. كلهم مرحبا بهم، كلهم مرحبا بهم. صحيح ولا؟ نجحت في السؤال الاول. ايه. السؤال الثاني. سؤال ثم شكون مبلبزها غادي؟ اه؟ ثم شكون شرب المزوت لين بلبزها؟ ما فهمتكش راهو منيح. ثم شكون شرب المزوت؟ مزوت. مزوت؟ اي. سرقه. شرب يعني شرب الشراب، سكر سكر وبلبزها. واحد سكر وبلبزها. سلسيته. واحد سكر غادي في الكافي شانتا، سكر. سكر الكافي شانتا ودخل بعضه. دخل بعضه. بدا يبلبس فيها ويسب ويعيط، شنو تعمل له؟ حجم له. نعيط له من الخطوة نتفاهم معاه. أنا باش تسكر ما عليكش نمشي للحبس. الخبز ما فيهوش لعب. كان عطاك بونية. ها؟ كي يعطيك بونية. يعطيني بونية؟ لا شبيه. يا نمي يا نمي يعطيني بونية. حتى يولد من الأول جديد. انت تريد من اول جديد؟ اي كي لا يضربك بونية اش تعمل له انت؟ لا تدي لمه سلاحة. صح. كعز ولا سرمك ولا أدرى. صحيت. سؤال ثالث. جات امرأة ودخلت بعضها، سكرت برشا. امرأة ايه سكرت برشا وبلبزتها، بدات تعيط وتسب في العباد، شنو تعملها؟ وقبل الحبس. حبس؟ ماذا؟ وكان خبشتك؟ لا خبشتك كمان نزل الحبس. كي تخبشك؟ امشي ميك. كي تخبشك هاي؟ يا ما تخبش الزبي. تهزها الحبس. تهزها الحبس. تهزها الحبس. ها؟ تهزها الحبس. تهزها الحبس ما عملنا. باه. سؤال اخير، يا تنجح يا ما تنجحش. باه. انت عندك فرش، انت شاد الحساب. سوا؟ انت شادد الحساب نتاع الكافي شانتا، الفلوس الكل عندك. ايه. تسرق فلوس منهم ولا؟ هما برشا فلوس. لا ما نسرقش، تاع الناس. لا لا بابا. تاع الملاء يخدم على روحه، معناها يشوف يفركس على المسفيقة. باهي. سؤال اخر، الكافي شانتا شنو يلزمها؟ شنو نجيب لها الكافي شانتا؟ يلزمها؟ هاي يلزمها نساويين يصحوا فهمتوا انا ويخدموا على رواحهم. اش معناتها يخدموا على رواحهم؟ اش معناتها يخدموا على رواحهم؟ يخدموا على رواحهم الزبي. شنو اللي سمعناه ما يخدموش، يخدموا على رواحهم. شنو يا اخي نجيب لها؟ زيدني حاجة أخرى، علمني. نعلمك. شو نعلمك؟ ما تعرفش. سبهلة ليه أنا؟ ها؟ سبهلة ليه؟ أنا سبهلة ليه في الحديقة بيه؟ سبيل؟ أنا سبهلة ليه في الحديقة بيه، ماني فاهم شيء. مش فاهم شيء؟ علاش بيك سكرة مسمعة؟ سطل بغلي. سكرة؟ ويا زبي شو نجاحك بل انت؟ شو تنجح؟ انا الرقاصة. انت ميك في عقلية. انا الرقاصة. ايا انت ميك في العقلية. هذيك الزبالة صرمك ميك في العقلية. عليه؟ مامور انت. برا برا خدم على روحك انت برا. اسمعني، رجالي كان 20. هاي 20 كان ميت. لحظة شو نقول لك حاجة. لا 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 ما تخلي شيء ما نفهم. امان والله قاعد ميك. مش قاعد ميك. اسمعني، انا ولدك محمد. جايبك هون؟ جايبك. باش نربح. جايبك لهنا. نحب نحل الكافي شانتي، نحب نمشي الكافي شانتي يا بابا. سير تحل الكافي شانتي من عندي امك. شو وريت وريت هامل دين امك، نغسل دين امك انا. نحب نمشي الكافي شانتي نتفرج. شنو؟ نحب نمشي نتعلم ونتفرج. تعلم؟ هذه الخدمة بتاعك انها دين امك، هذه الخدمة بتاعك تحل الكافي شانتي قهوة. ها؟ الله غالب. تحل الكافي شانتي ها؟ انها دين امك، نغسل دين امك انا. الله غالب، شهوة عازب، شهوة عازب، تمشي معايا؟ شنو؟ شهوة عازب، شهوة عازب، شهوة عازب، شهوة عازب، اشتهيتها، اشتهيت تمشي الكافي شانتا، شاهي نمشي الكافي شانتا. تمشي الكافي شانتا؟ تمشي معايا؟ لا ما نمشيش معاك. امان تخليني وحدي صغيرة. الله غالب علي، انا صغير نخاف. تخاف؟ تخاف؟ اي انا عاقل ونخاف وصغير. يا زبي عاقل مش عاقل انا. يا نمي. ها؟ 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 امشي غش. ها؟ مخروط. تغشني؟ لا ما مشيت. تغشني عليه؟ ها؟ تغش فيا تو انت تقولي مخروط. انا نغش فيك. يا امي، يا امي، بابا يغش فيا، بابا يحب يمشي الكافي شانتا يا امي. عرفش نقول بيك لامي. يا امي بابا يحب يمشي الكافي شانتا، ايجا ايجا. تحب تمشي كافي شانتا مالا؟ انا جيت، عرفش نقول بيك لامي. بابا ماشي الكافي شانتا يحب يهزني معاه. انت منيك عقلية، انت منيك عقلية. حسني مهبول. انت منيك عقلية، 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 منيك عقلية انت. انت منيك عقلية. امي هاي جاية في بالها بيك انت ماشي كافي شانتا. واش عيطت لها؟ قلت لها لي انت تحب تمشي كافي شانتا انت. انا نحب نمشي كافي شانتا. اهو. ها؟ انا عندي امك. انا نحب نمشي كافي شانتا عندي نزب. نغسل دين امك. نغسلك. وجعتني يا حاج. ها؟ وجعتني يا بابا. وجعتك؟ قلت هو عليك. شمها. تضربوني بالرسمي. يزيني بالبوس. يزيني عاد. ما تحبش بوس؟ لا ما نحبش البوس. نمشي على روحي؟ ولا في الأمام. اي. ها؟ اي. ها؟ مخروط. على شكون؟ على واحد كيفك. شكون ضرب؟ السخف بتاعك. يروح. لمين؟ احنا شو سلمك؟ فما احنا شو رايا؟ اي خلينا نقصد ربي. ما اخذ، لا ما اخذ. تحبني بحذاك يا غالي؟ انت تحبني بحذاك 10 ثواني تبدل العقلية. 2 3 يزيد البوس. 6 7 8 9 10. اي ما عندي امك. ديك البوس ما عندي امك. نقصد ربي؟ نمشي نقصد ربي؟ في الامان مرة راحة. هاي bye bye. مع السلامة. خليك خليك الفيديو. سكان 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 سكان.